السلام عليكم. دونك مرة أخرى لأن في هاد لا جيومتري أناليتيك جديدة علينا، باقي ما عرفناش كيفاش نجاوبو على الكيسيون. عاوتاني ليكزارسيس ديال اليوم اللي هو كنبداو نحددو ليكواسيون ديال دروات، كيكونو دي ديفيرون كيسيون، يعني لا كيسيون كتكون مختلفة ولكن كيبقى دائما الهدف واحد، هو نحددو ليكواسيون اللي هي معادلة المستقيم. ليكواسيون ما كتبدلش. اشنا هي ليكواسيون ديال دروات؟ غنبدا بلا كيسيون الاولى اللي عطاوني فيها. اشنو عطاوني ا لي كوردوني ديالها 2 1 appartient à d، وقالوا لي لو كويفيسيون دي ريكتور. اشنا هو لو كويفيسيون؟ هو ام ايكال موان 5، حيت ليكواسيون نورمالمون شنو هي ليكواسيون؟ ليكواسيون دو لا droite d هي y ايكال ام اكس بلس بي. Déterminer l'équation si trouver la valeur de m et p، يعني نحددو m و p. هذا هو الخدمة ديالنا. m كاينة القاعدة ديالو ملي كيكون عندنا دو بوان، ولكن هنا هما عطاو لينا دونك كنسميوه لا بوند ولا لو كويفيسيون ديريكتور، الميل او المعامل الموجه. هنا عطاونا m ايكال موان 5، دونك y ايكال موان 5x بلس p. ما غاديش نقلب مازال على m، خاصني غير نلقى بي. باش غنلقى بي؟ عندي لو بوان ا appartient à d، دونك كنعوضو لوردوني y 1 x 2، دونك كتولي عندي 1. اش كنبدل؟ راه كلشي كيبقى، حتى هاد موان 5 براسها راه مكنمشي فين. عندي موان 5 فوا x كندير موان 5 فوا 2. كنحل ليكواسيون موان 5 فوا 2 هي موان 10. إلا جبتها لهنا غتولي بلس 10 إيكال P، دونك 11 إيكال P. Alors l'équation de la droite D هي y إيكال موان 5x، كنعوضو m موان 5 و p ب 11 بلس 11. هذه هي ليكواسيون دو لا droite D في هاد لوكا هذا. اما مثلا بحال لا دوزيام كيسيون، هنا عندنا لا droite D près qui passe par le point B، يعني B appartient à la droite D près. l'ordonnée à l'origine est 2. باش نشرح لكم شنو كتعني هاد l'ordonnée à l'origine. قلنا بلي ليكواسيون ديال لا droite هي هادي، دونك دو بوين y ايكال mx بلس b. ما كتبدلش، كتلقى m وكتلقى b، ولا كتسميها a b ولا اللي بغيتي. هنايا لوردوني à l'origine هو p. علاش؟ انا نقول لكم علاش. غناخد ان روبير غير باش نفسر لكم. في لوريجين هو هذا. الا خدينا شي مثلا هاد لو بوين هاد 1، لي كوردوني ديال هاد لو بوين شنو هما؟ هي 0 في لابسيس و لوردوني هو 1. الا خديت هاد النقطه هادي، اشنو هما لي كوردوني ديالها؟ 0 2. اذا اي بوين خديتيها في لاكس ديزوردوني كتلقى لابسيس ديالها ايكال 0، الاوفسول ديالها كيساوي 0. اذا الا خدينا مثلا هاد لو بوين اللي لوريجين ديالها 0 و لوردوني 2، الا جينا هنايا وعوضنا اكس، اذا هادو هما لي كوردوني 0 و 2. الا عوضنا y ب 2، x ب 0 في m كيما كان m راه غتعطيك 0 بلس b، دونك b شحال كتساوي؟ كتساوي 2. اذا كما كان الا عاوتاني قال لك لوردوني على لوريجين هو 5، بي غتساوي 5، يعني هي بي، ولا كتسميوها مثلا كاين اللي كيدير ا بلس بي كما كان. المهم هذا هو لوردوني على لوريجين. دونك اذا شنو غادي ندير دابا؟ ملي بي كتساوي 2، دونك y ايكال on a ايكال y ايكال mx بلس 2. خاصني دابا نلقى ام. باش نلقى ام غنعوض عاوتاني بي. بي appartient à d près، دونك غنبدلو 1 y ب 1 x ب موان 5، دونك m فوا موان 5 بلس b بلس 2. غنجيب هاد 2 لهنايا ولا اللي بغيت، ولا موان 5 m بلس 2 ايكال 1. نجيب هاد موان 5 ام لهاد الجهه غتولي 5 ام، وهنا 2
غنجيب هاد بلس 1 غتولي موان 1. دونك ام 2 موان 1 هي 1 وهنا الضرب كيتحول للقسمة ام إيكال 1 sur 5. Alors l'équation de la droite D' هي y égale à كنبدل m ب 1 sur 5 plus 2 1 sur 5 x plus 2 وهكذا كنكون لقيت l'équation de la droite D'. بقى لي دابا لا كيسيون 3 عاوتاني مختلفة واخا حتى هي بغينا ليكواسيون ولكن مختلفة على هادو. هنا هادشي اللي عطاونا دو بوين ابارتيان ا دلتا او اف مزيان كافيني. اذا عاوتاني ليكواسيون اشنا هي ليكواسيون دو دلتا هي y ايكال ام اكس بلس بي. ام هنا كنطبقوا القاعده على ام. شنو هي القاعده؟ كنديروا y او موان y اف ولا y اف موان y او اللي بغيتي. غير سبقت هنا اف كندير عاوتاني تحت x اف موان x او. هذه هي القاعده لا رègle. Donc je remplace yf l'ordonnée de f5 moins l'ordonnée de e. نردو البال مزيان راه غير تقلب شي حاجه مشات ليكواسيون xf moins 2 moins xe هي moins 1 moins 1 هي plus 1 يتلاقى موان مع الموان est égal 5 moins 2 هي 3 moins 2 plus 1 هي moins 1. خسرت جوج ربحت واحد ماشي moins 3. اتونسيون ناقص غادي يبقى ناقص 3 على 1 هي 3 دونك moins 3. Donc y égale غنعوضو m بموان 3 x plus p. et دابا باش نلقاو p واش غنعوضو e ولا f اللي بغيتي اللي عوضتي غادي تعطيك لو ميم ريزولطا. اذا e انا غناخد e ماشي e appartient à delta donc غنعوضو y ب 2 إيكال موان 3 وغنعوضو إكس فوا حيت هنا راه الضرب اللي كاين موان 1 بلس بي 2 إيكال موان فوا موان هي بلس 3 بلس بي. غنجيبو هاد 3 لهنايا غتولي موان 3 وحيت ربحت جوج وخسرت 3 يعني مشى ليا واحد خسرت واحد. بي إيكال موان 1 هنا لقيت بي. alors دلتا l'équation ديالو هي y égale mx قلنا موان 3x موان 1 حيت بلس موان 1 هي موان 1. دونك نتمنى انه ما يبقاش عندكم مشكل. انا في الفيديو الاول درنا ليكزارسيس على كيفاش نديرو لا كونستركسيون ديال لي دروات. دابا عرفنا كيفاش نلقاو ليكواسيون ديال دروات وهكا تقريبا كملنا 80% من الدرس. بقات لنا شي حاجه يعني ولكن الا فهمتي الدرس غتتعامل مع اي كيسيون كما كانت. دونك نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.